شو هالقعده هي؟ والله هذا ما سائل على الدنيا كلها، كانت طلعت معنا هلا عند الصبح. بدنا نشوف مزاجه شو وضعه، بس والله مبين مزاجه ما هو مزبوط. يا روحي. مرحبا ابني، في شوي ممكن اشوف انا اذا. مرحبا يا ابني، يعني ممكن تسلم علي؟ يعني احترمني شوي لك ابني، هيك رفق قدامي. شو هالجيل اللي بيهوي هذا يعني؟ عفي له، عفي له اجره شوي. ليش تزودني؟ بس لشو؟ تركيه شوي، تركيه. ممكن تحترمني وتنزل اجرك؟ يعني طيب طلع فيني اقل شيء، بس بص لي يعني نظرة بس. يعني هذه من قلة الأدب لك ابني. إذا عمرك 3 سنين ورافع أجرك هيك، بس بتحط أجرك على كتافي، بعدين بتقعد بتسندهم على كتافي بعد فترة. أنت احترمني شوي بابا حبيبي. يعني عم صرت تقربها أكثر لهون. نزل لي اجرك لشوف بابا، نزلها لك حبيبي. عيب عليك، عيب عليك، احترم انه في اب بهذا البيت. طول بالك، الامور طيبه، الامور طيبه، خلص انت هيك مرتاح، خليك هيك. okay okay، تتهني، تتهني على هالخلفه، تتهني. والنعم، والنعم منك ومنه، تتهني. علي علي، انا خفت منه. ما شو هاد؟ مستحيل، مستحيل. يسعد لي صباحكم. نزع صباحي، نزع صباح امه. والله مو شايل حدا من ارضه، ما بيهمه لا اب ولا غير اب ولا. هاتوا لنشوف ايش عم بصير. الله لا يشبعكم PlayStation، الهي سيدي ومولاي. طب ليش واقف ابني؟ شلون واقف بهذا الاتجاه وعم تلعب؟ ليه معذب حالك؟ وقف قدامه، عود على الكرسي، جايب لكم كرسي حتى تبع هاي واحد. هدول انا مو جايب لكم اياهم لل PlayStation لك ابني، عدوا عليهم والله اريح لكم لك ابني. هدول مو جايب، ليش ما بتقعدوا عليهم؟ اريح لكم ابني. شوف عم بمشي بالمقلوب. هدول كراسي مشان PlayStation اريح لظهركم بابا. بدك تمشي حتى الأرض، إذا بدك تمشي تمشي. شوف صار سريع. ولك انا ابوك ولك.